الله تعالى وبركاته. كنتمنى من الله كلشي تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نقول لكم الاثمنه ديال المواد الغذائية مقارنة مع المغرب. اذا كيف ما كتشوفوا معايا بحال البيض مثلا، هذا bio يعني الدجاج البلدي، البيض البلدي النوع الممتاز، هذه 10 حبه كدير 4 اورو يعني 40 درهم مغربية. هذا كدير 3 اورو و65 يعني 30 درهم مغربية، 12 حبه. وتما واحد النوع اللي فيه صفر يعني رخيص كاع كيدير 3 اورو، ولكن الاكل ديالو ماشي مزيان، كيدير 3 اورو 30 حبه، 3 اورو تقريبا 4 اورو 30 حبه، ولكن ماشي مزيون. يعني كما كتشوفوا هذه 6 بجوج اورو و14 يعني 20 درهم تقريبا، 25 درهم مغربية. يعني فيها الانواع، يعني هادشي بالانواع، كل حاجة والثمن ديالها. هذا كيسو يعني الوليدات الصغار كياكلوا في الصباح يعني عادي، كيدير 5 اورو يعني 50 درهم مغربية. يعني كنقولوا حنا فرماج، هذا كاملين موتزاريلا، يعني جميع الانواع ديال الكيسو ديال كما كتشوفوا. هذا كيدير اورو 64 يعني تقريبا 15، اكثر من 15 درهم مغربية. لين ديال الدجاج كيتباعوا ايضا، هذا اورو 47 كدير تقريبا 15 درهم. الدجاجة كاملة هنايا، دجاجه كاملة كدير 6 اورو يعني 60 درهم مغربية، 2 كيلو تقريبا. هادو النص ديال الدجاج كيدير 4 اورو وشي حاجة، يعني تقريبا 40 درهم مغربية. هذا الحوت صراحة عندهم الحوت هنايا غالي بزاف، يعني كاع الاثمنه ديالهم يعني غالية في المغرب. فين عاد هنايا يعني راه السردين كيدير 70 80 درهم، بقرونس كذلك، الشلال كذلك، يعني عندهم الغلا ديال الحوت. بالنسبة لهذا الدجاج طايب غير دير تحمرو شوية كيدير 6 اورو و84 يعني 60 تقريبا 70 درهم مغربية. هاد الماكلة كتشوفوا فيها كاملة طايبه، يعني الطورطيه كلشي طايب. هذا هو الشيفلور كيدير 99 يعني 20 درهم مغربية للكيلو، ولكن فيه انواع. كيوصل هذا بروكولي كيدير اورو 40 يعني تقريبا اكثر من 15 درهم مغربية. خيزو فيه انواع، يعني كاين اورو 99 يعني 20 درهم مغربية للكيلو، وكاين كثر يعني هذا غير رخيص. هذه البصله كدير اورو و19 يعني 15 درهم تقريبا مغربية. هذه تشوغه اورو 25 يعني 22 درهم مغربية. هذه الكرعه الحمراء كدير 20 درهم مغربية يعني 2 اورو وشي حاجة. البطاطا كيف ما كتشوفوا 5 كيلو، كاين 5 كيلو ب6 يورو يعني 60 درهم، وكاين 3 يورو فيها 3 الكيلو، يعني كتجي بحال 10 درهم الكيلو كيجي. بالنسبة للبصله راه كدير 15 درهم اللي هي اورو 50. بالنسبة للمطيشه كدير 23 درهم مغربية، وفيها الانواع، كاين اللي رخيص، كاين بحال هذه مثلا كدير 20 درهم، يعني كل حاجة بالثمن ديال هذه. فيه الانواع حتى هو كاين غالي، كاين كيوصل 15 درهم، اللي رخيص كيدير 5 يعني 16 17 درهم، راه غالي بزاف. الا رخيص عندهم كيدير من 25 درهم الفوق. هذا اللشين يعني اللشين كنقولوا حنايا، الكيلو واحد كيدير اكثر من 2 اورو يعني اكثر من 20 درهم لواحد كيلو. هذا خبز يعني كيستعملوه هنايا، يعني المهم هذا الروز كيدير 20 درهم، فيه 20 درهم، فيه 30 درهم، فيه بحال هذا كيدير 16 درهم، يعني كل انواع عندهم هنا. سباكيتي داكشي شوية شوية يعني رخيص، حيت هادشي اللي كياكلوه هنايا تقريبا يعني بزاف، يعني كيستعملوه بزاف. غادي جينا للزيت، الزيت كدير فيها الانواع، هاد 7 يورو، هادي 80 درهم، هذه حتى هي 80 درهم يعني مغربية. اللتر. هذيك الزيت الكحله مزيونه، هذه 6.55 حتى هذه مزيونه، يعني كدير 60 درهم مغربية. وهذه رخيصة كاع كدير 5.99 يعني 60 درهم مغربية. هذه حتى هي ما عرفتش شحال كدير، هذه كدير 14 يورو لجوج ريترو، يعني 120 درهم لجوج ريترو. هادشي اللي كاين. بالنسبة للزيت البيضاء بحال المغرب، يعني 15 درهم اكثر للكيلو. هاد الحلويات وداكشي كل حاجة بالثمن ديالها، بحال هادي 3.95 يعني 30 درهم مغربية. هادي كدير 8 درهم، هادي مثلا 20 درهم، هاد الكرواسات هادي كاملين 20 درهم. الخبز راه غالي بلا ما نهضروا عليه. الخبز مثلا بحال هادي كدير 8 درهم الوحدة، هذا رخيص كاع 8 درهم الوحدة. بالنسبة للحلويات وداكشي، المهم كل مرة كيفاش. الحليب حتى هو هذا لترو كيدير 9 اورو، يعني.